السلام عليكم. اليوم عندنا البستيون ال T 99، راح نشوفكم الاصطفاف الالكتروني. راح نركن السيارة بالجراج الكترونيا من خلال هذا الايعاز وياي. بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء قرب لهذه، هذا نضغط على هذا الايعاز ال parking. راح نختار هنا عندنا خيارين، افقي لو عمودي. طبعا هنا عندي سيارتين، راح اختار العمودي. يقول لي حرك على ال D، راح احرك السيارة على ال D وانطي الاشارة بهالاتجاه. باوع لي على الكاميرا ايش راح يطلع لي هسه. قرب على هذه، قربها. هسه الكاميرا باعوده تاخذ هاي الجهتين. هسه انا رجلي على ال brake مستمر الى راح شو يقول لي؟ ابحث عن موقع. راح يلقى الموقع، السيارة لقت الموقع. هسه شو يقول؟ استمر شوية بالمسير، البرنامج مالها. okay، توقفنا. شو يقول هسه؟ ودي على، عفوا، حزام الامان. اسفين، التهينا بالتصوير. يقول وديها على الوضع ال R. هسه راح يصير العملية الركن الالكتروني، راح نودي على ال R. استمر بالضغط، راح نبقى ضاغطين عليه. راح اضغط السيارة الكترونيا، هي باعوا، شوف هنا انحصرت شوية، باع بالكاميرا، شوف الكاميرا راح تغير. انا ضاغط بيدي، السيارة راح ترجع. باع هاي عملية الركن الاصطفاف الالكتروني بالسيارة. اللهم صل على محمد وال محمد. الى ان انتهت العملية وهاي.